السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في قناتي ومرحبا. اليوم بعد طول الغياب اني كنت مريضه، كانت فيا راك عارفين هاد النزله الكحبه والسخانه والراس. اليوم حبيت نشارك معكم هاد الوصفه اللي نفعتني في صحتي وخديتها ودازتني الكحه والسعال، يعني الكحبه وسميتو الاختناق وداكشي. خلال 3 ايام انني درتها، ملي عرفتها درتها وحبيت انني نشاركها معاكم. شوفوا معايا بإضافة مكون سحري. تفرجوا في الفيديو وشوفوا المكون السحري اشنا هو اللي نفعني مع الشريحة والزيت العود والثومة. دابا غندوز معكم الطريقة البنات. نتمنى انكم ديروا لي كومونتير وديروا لي ابوني. احسن وصفة للبرد هي هذه، حتى من البرد ديال الضلوع، البرد ديال العظم والبرد ديال سميتو، احسن وصفه لانها مذكوره في القران، التين والزيتون. ندوزو دابا لتقديم الوصفه. عندي هنايا الثوم، ما كثرتش منه. هاد الثوم فوائد ديالو كثيره، سيرتو الثوم الاحمر اللي الغلاف ديالو تيكون احمر، ماشي الثوم الابيض. عندنا هنايا الشريحه، ربعه ديال الشريحه غسلتها فزقتها وغسلتها مزيان. عندي هنا زيت العود. المكون السحري اللي قلت لكم هو هذا، حب برشاد. صدقوني ان هذه الوصفه رائعه للكحبه، ولا كان عندك الصدر عامر ولا سميتو تيخويه ليك وتتنفسي خلال يومين. ان ملي تستخدموا هاد الوصفه ديال الشريحه والثومه وحب برشاد وزيت العود وتاخذوه كل الليله وتتغطاو، صدقوني ان مع هاد النزله نيت صعيبه دابا وهاد الايام ما صبت الشتا وداكشي كلشي شاده فيه الكحبه، صدقوني انكم خلال يومين تتبراو من ديك الكحبه، ما تتبقاش هذاك السعال نهائيا. لان هادشي اللي عطيتكم تيساهم في انه تيخوي الصدر من هذاك الشيء اللي فيه، تتنفسوا ديك العروق ديال الريه وكلشي تينقي مزيان صافي، وما تتبقى فيك لا كحه لا والو، لا سعال لا كحه لا والو. صدقوني البنات خطيره الوصفه. دابا نمروا كيفيه التحضير. كيفيه التحضير: تناخذوا الثومه والشريحه وتنديروهم في الكسكس ديال الكوكوط ونخليهم يفوروا حتى طيب لينا هذيك الثومه وطيب لنا هذيك الشريحه، ونكمل معكم الطريقه. بعد ما فورت الشريحه ديالي تنعصب فرشيط بحال هذا الشكل، والثومه ها هي حتى هي كذلك. الثومه على فكره نفورها بالجلوف ديالها باش يبقى فيها داك الجهد ديالها، ما نديروهاش بسميتو، ما نقيوهاش حتى تغطيب بالجلوف ديالها عاد تنقيوها. تنعسوها بحال هذا الشكل. صدقوني ان الوصفه رائعه كما قال الله تبارك وتعالى، والتين والزيتون، يعني انها مذكوره في القران. نعسوها بحال هذا الشكل. هي اللي نفعتني اني انا راه مرضت دابا شي 10 ايام، هي اللي نفعتني هاد الوصفه، هي اللي نفعتني وحبيت اني نشاركها معكم. ونتمنى انكم نتوما تكتبوا لي في كومونتير وتقولوا لي كيفاش جاتكم الا جربتوها. دابا غنضيفوا على داك المكون السحري اللي قلت لكم، رائع. هاد حب برشاد نخلطو مع هذا الشكل بهذه الطريقه، ثم نضيفو
زيت الزيتون، يعني زيت البلديه البنات. بهذه الطريقه خلطوه حتى هي. تعرفوا الزيت فوائد ديال زيت العود انه رائع لصحتنا ومفيد. صافي دابا غنخليوها على هاد الطريقه، غنديروها في شي بواطه نبقاو ناخذ منها. دابا غنديرها في بواطه على هاد الشكل. على هاد الشكل نبقاو ناخذ منها يوميا، فين ما جينا ننعسو ناخذ منها جوج معالق صغار ونعسو.